اخواتي الزلفلاون comme le temps سمد الحال العدس السيا نتخمق الجواز العدس ان شاء الله هون تعجب بلا اكسوم بدون اللحوم. العدس شوية طحن الخضرة، ما تسعاش طحن الخضرة، ساعات زرو ديال البطاطا la courgette، الحاجة خفيفة ان شاء الله هون تعجب. هذا خدمة كشادرون تاين داك الخمر ميطي وخمر الزيت، راني غاسل البصل وحيد سنة تيسكرت. هذا شعل الغاز هاتايا العدس نين داك لا بسطوح. هذا العدس كي راه كلشي بارد في بارد السردخ bien sûr. سردبخت شي طوح الساعة سنة العالية سردبخت كون تدخل على حسب la quantité يتسعمت الواش الكخام ديروا على حسب la quantité تاع عدد الافراد العائلة. درت بصله moyenne متوسطه، جوج توم، درت العدس هاي الخضرة، درت pommes de terre هاتا بطاطا صغيرة، عندي شوية زروديه وقرعه، هذا courgette بسطوح تزروديات لقيت البطاطا. خدمة كلشي الواحد هكايا خدمة فيها ندير طوماطيش ال conserve هاتا نشطح طوماطيش نسمر الملاح الملاح على حسب ذاني كل كل يوم كيف تحبيها على حسب الذوق. ندير فيه فلفل زكوا، ندير فيه فلفل زكوا تحبي فلفل زكوا. ومن بعد باش تديس بنين بلا نكسوق الحوال spécial وقت ذي l'emballage كراث je m'excuse ما راه تعاود غادي داغا كنتي تسكنه l'emballage spécial les épices spécial العدس باش هادي يبني العدس. هذا خمغاش شوية على حسب la quantité bien sûr. شوية الكمون، الكمون toujours تدوق العدس لعلي les gaz، شوية كمون، شوية فلفل كحل، شوية لي فلفل بركان. نعاود نعاود الصراف. donc عندي بصله متوسطه، زدت جوج فصوص توم، عندي بطاطا مقطعه صغيرة، بطاطا صغيرة مقطعه، شوية زروديه، شوية قرعه، مغرفه كبيرة تاع طوماطيش مصبره، عندي مغرفه تاع الفلفل الاحمر والعكري كما نقولوا، شوية فلفل اسود، شوية كمون. عندي les épices هذوك spécial عدس كاينين في السوق، لقيتهم شريتهم، يجي بنين بلا لحم يجي بنين. نزيد نمرق دوكا نمرق بالماء سخون bien sûr، هاوليك نمرق بالماء سخون، نخليها طيب. كي طيب نديروها شوية معدنوس، تمرقه مرقه سوا ماني حمان. voilà هاتايا اسرغ الغدا تجي تساو. اما راه في وسط خدمة شوية المعدنوس، ومن بعد تاتي نولي طبق التقديم. voilà طبق العدس تاعي راه هو جد، ني لحم ني دجاج ني والو. ها شوفوا كيفاش جا، جا ما شاء الله. ها هي هذيك الخضرة طابت، شوفوا ما يبان حتى حاجة، حتى الدراري يحبوه. هذا العدس داك لون بلا كسوم بلا يزير. هذا انتني وين يبغى غادي يجي زوران يسنقص سمان لا مولا شكاية لا سوبي وراش وحيد وغروم نار المضلوع ديال كسميض يد الحليف. ان شاء الله تعجب façon داك لون في الخدمة. الى اللقاء الوصفة القادمة ان شاء الله.